معليش كتوقع. اصلا كره القدم اخترعوها كيان الصوص، داكشي ديال الغرف المظلمة لالهاء الشعوب، يعني حرام. يعني دابا صافي غتوليو تديوها في الاقتصاد، في الصناعة، بناء ديال الدولة، التنمية البشرية، التنمية الحجريه، صافي. يعني دابا باش نحاول نهدنكم اخوتي، موريتانيا جدك مع احتراماتي، ولكن موريتانيا ما عمرها غلبت شي ماتش في كاس افريقيا. اول منتخب كتغلبو هو الجزائر، هو شواكر l'Afrique. وماتش وش من ماتش، ماشي فلتات 3-4 نتاع الاهداف والعارضه. انا غير لقيت تما قسامة لاعب مع موريتانيا، عرفت مؤامرة قشعويه، عرفت هذاك المسخوط ديال القجع هضر مع الاتحاد الموريتاني، هضروا مع المدرب، قالوا له جيب هذاك قسامة باش يذكرهم بقسامه، باش يلعب لهم على ال psychique. المهم هاد المرة ما تلصقوهاش للمروك، الله يرحم لكم الوالدين، بدلوا شوية. شوفوا دابا الاردن، شوفوا لصقوها في مدغشقر، الصومال، الهند اللي ما عمرها لعبات الكره، المهم كوريا الشمالية. شوفوا شي عجب، شوفوا. بقى فيا بالماضي مسكين، بالماضي دار الخاطر للشعب. التشكيلة ديال الشوط الاول كانت التشكيلة نتاع الشعب، هو ماشي الشعب، التشكيلة نتاع المحللين ديال البلاطوهات ديال الشروق والنهار ود البلاد ود الهداف. دار لهم الخاطر، حيد بلايلي، حيد فخر الدكة، قال راه ندير الخاطر لهاد المحللين. خسروا ب1-0. الشوط الثاني دار التشكيلة نتاعو، ما صدقات لا التشكيلة نتاع المحللين. لا التشكيلة نتاع بالماضي. 2 نقاط تقدر تأهل، احسن رابع غيتأهل وغادي يواجه الشعب الجزائري. دابا بالماضي غادي يواجه الشعب الجزائري، ويبقاو يقولوا له قلنا لكم اودي راه من ايامات الكاميرون وداك الشيء نتاع كاس العالم، داك الشيء نتاع الماتش يتعاود. قلنا لكم السيد راه صافي التكتيك نتاعو باين، تسالى من اللي يعيق بك انت واحد التعادل مع انغولا، التعادل مع بوركينا فاسو، الهزيمة مع موريتانيا، اش بقى مازال؟ تجي انت الرابع في اسهل مجموعة في كاس افريقيا وتضحك على الرابع في العالم، تضحك انت على الرابع في 32 من افضل المنتخبات في العالم، تضحكوا عليه. والمنتخب اللي يجي الرابع في اضعف مجموعة. معليش المهم كتوقع. اللي مهم في هذا الماتش هذا هو ان الحكم وصاوه، الحكم قالوا له زيد مع الجزائر، عاون الجزائر. شحال حاجة ما صفرهاش لموريتانيا هكا، قالوا له شوف اعطي الجزائر حتى يشبعوا، اعطيهم الوقت 11 دقيقة، زاد لهم 2 دقائق هي 13 دقيقة، داك الاحتكاكات ما تحسبهاش، داك الشيء نتاع كذا. قالوا له شوف غيلصقوا في الحكم، اللهم دابا نحيدوك، دابا ما بقاو فين يلصق. دابا الاعلام نتاع الزيكو ما عنده فين يلصق مازال. شكون الكريكري؟ واش غتقول دابا نتاع موريتانيين داروا الكريكري؟ مشات العلاقات الدبلوماسية مع موريتانيا، وانتم موريتانيا كديروا لها هكا بحال الماء القليل. موريتانيا هزينها عندك وطيح موريتانيا، هز عندك وطيح الماء القليل. علاش؟ باش تبقى مبرزطه المغرب. ايوا دابا بقاو صابرين بعمي، عندك وتقولوا الكريكري. راه الا اتهمتوا الموريتانيين بانهم كيديروا السحور، مشات العلاقات الدبلوماسية مع الجزائر، مشات طريق زويرات، مشات التنمية، مشات تندوف، مشات هي مشى هذا غير ضروا الرمادي في العيون ابن عمي ديالي. خلاصه القول بالماضي دابا غيمشي بحالو. شكون غيجيبو؟ اذا غادي يجيبو هذاك اللي جرت عليه تنزانيا، غادي يدير واحد المنتخب عاود واعر. وغيجيب 8 د les matchs ما يلعبهاش، لان ما راه عنده العقوبه. عرفتي اش غديروا خوتي الجزائريين؟ عيطوا الرابح سعدان، عيطوا، والله عيطوا الرابح سعدان ولا هذاك سميتو بلومي. ولا نعطيكم الهضرة نيشان، جيبوا رونار، جيبوا رونار. ما تقدروش تجيبوه ياك، كتخافوا يخدم الاجندة نتاع القجع. تا راه مشكلة دابا، عرفتي؟ ولا دابا نستناو عاود الاعلام اليوم وغدا عاود، ضروري ما يلقاو شي بلاصة للقجع، ضروري ما يلقاو شي بلاصة تما. رغم ان الشعب الجزائري صافي تقهم، خوتنا الجزائريين تقهموا، شبعوا، غيتقرعوا داك الشيء نتاع المروك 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 المروك. المهم ما عندناش مشكل حنايا ديال التشفي ولا دي، كونوا هانيين ولاد عمي بنات عمي. انا والله العظيم ما كرهتش الجزائر تاهل، ماشي زعما على شي حاجة باش نتلاقاو حنا اللي نغلبوكم، ولكن دابا غلبتكم موريتانيا للاسف الشديد، ما قديناش نتلاقاو. انا كنت امني نفس شي 4-0 بزاف ياك، لا كنتو غتديو 3-0 ما فيهاش نقاش ابن عمي، لان بكل صراحة المنتخب الجزائري اضعف منتخب الى حدود الان، اضعف منتخب. الدفاع مترع ابن عمي. موريتانيا ملي تهدت لك المرمى 5 6 7 المرات وتضيع 3 الاهداف هكا يعني باينين، والله يحسن العون موريتانيا، الضغط وكذا مخلوعين. دابا عاد غادي يسترجعوا شوية القوة نتاعتهم ويثيقوا في راسهم، وموريتانيا غتكون الان يعني احتفالات منقطعة النظير، انجاز تاريخي. موريتانيا غتأهل للدور الثاني كأحسن ثالث. تحياتي نواكشوط، تحياتي موريتانيا، الله يعاونكم ابن عماي. عندكم نتلاقاو معكم، لان الا تلاقينا معكم حنا ماشي بحال المنتخب الجزائري. ايوا حنا عندنا المنتخب شوية صعيب، حنا تزادينا قباح ابن عمي، حنا تزادينا قباح. نرجعوا عند بالماضي. بالماضي ابن عمي ديالي، يعني دابا انا غير شفتو دار التشكيلة نتاع المحللين الرياضيين، عرفت ما عنده الشخصية، ما بقاو له اختيارات، ما بقات عنده قوة، ومسكين كيبكي والله الا بقى فيا بالله، بقى فيا مسكين، الدموع الدموع الدموع، كيبكي هكذا في وسط الملعب، داك البكاء الداخلي، داك الحرقة، داك. واللعابه كذلك الله يحسن العون، زعما داروا مجهودهم، داك الشيء اللي عطى الله، داك الشيء اللي عطى الله. نادم ما باغيش يعترف بان خصو يخدم على راسو، ديما خصو يلصق الاخر، ديما خصو يلصق الموتسيبي ويلصق الكواليس، العواسيس، الجواسيس، البواسيس. بدات من الاول، بدات الدرون، الدرون كيتجسس على اللعابه. هاش بقى لك مازال؟ جات كملتها وجملتها هذيك صوفيا بلا ما دارت الفضايح. إيه شنو واشنو غدير ابن عمي؟ حتى وزه باينة. وحتى لو كانت عادلتو في اخر الدقائق في داك الهدف اللي ضيعوه هذاك اللاعب في اخر فاش شدوا الحارس، غتمشيو لقدام غطيحوا، لان المنتخبات اللي بقات منتخبات مجهده ابن عمي، مجهده مجهده. على كل حال يلا تهلاو، bye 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 bye.